السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ الحمد لله. نتمنى تكونوا على خير وبخير يا ربي. كي درتو؟ كلشي مزيان؟ وليداتكم عائلاتكم؟ الحمد لله. تنشكر البنات على التعاليق الزوينين اللي خلاو ليا، على المشاهده، على كل شيء. تنشكركم بزاف صحباتي، خواتاتي، الميمات دياولي، خوتي. ربي يخليكم. اليوم البنات جيت نوجد معكم واحد المشروب. المهم هو دابا ديجا حنايا هاد البرد ما تنشربوش الماء بزاف، وجيت نوجد معكم واحد الطريقه زوينه بزاف. اول حاجه تتنقي لكم الجسم ديالكم، تتعطيكم هذا، تتخلي لكم البشره ديالكم زوينه، وتتشربوا الماء. حيت دابا الماء ناقصين منو بزاف. انا دابا الحمد لله ما تيخطانيش، ولقيت عليه واحد النتيجه زوينه بغيت نشاركها معكم. هانتوما البنات، عندي الجزر. بسم الله. راه نسيت ما قلت لكمش البنات، الماء راه طايب. ها هو انا تنوجدو بالليل. دابا راه وجدتو معكم، دابا راه ديال 10 د النهار وجدتو معكم. عندي طرونج الحامض. ها هو راه مهم البنات هاد الماء، غير جربوه وتشوفوا النتيجه. عندي الليمون. ها هو ديروا داكشي اللي زعما ما ديروش بزاف ديال الليمون، ديروا غير 2 طرونش ولا 3. عندي الخيار. ها هو عندي البنات الجنجبيل. ها هو عندي 2 طريفات. تنخلطوا هذا الخليط مزيان على هذا الشكل وتنشربوه على طول النهار. اللي عندك القبض، اللي عنده القبض حتى هو عرفتي راه مهم يا البنات، تجربوه وخليوه ليا في التعاليق، راه زوين. صافي منين تيبرد مزيان تنصفيوه وتنشربوه. راه زعما صحي 100%. تعرفوا الجزر زوين، البشره زوين العينين. الخيار حتى هو مهم للبشره، الحامض تينقي الجسم. الليمون حتى هو فيه فيتامين سي. هذا الجنجبيل حتى هو راه تبارك الله الا دخلتو هي لجوجل وتكتبوا عليه، راه تبارك الله حتى هو فيه المنافع هكا الجسم ديالنا، البشره ديالنا، لكل شيء. وانا عطاني نتيجه وبغيت نشاركو مع خواتاتي. تعطيوه لوليداتكم، تعطيوه للامهات ديالكم، تشربوه نتوما بصحتكم وراحتكم. نتمنى يعجبكم البنات. غندوز معكم لواحد الوصفه اخرى. انا جيت معكم البنات وجدت معكم هكايا مشروب اللي غتشربوه على طول النهار، صحي. انا ما نحطش حاجه في القناه ديالي، ديجا مجرباها، عطيها لراسي، عطيها للمنطر، عطيها لماما، عطيها لوليداتي، عطيها لصحاباتي، حتى نجي نحطها معكم. غندوز لواحد الوصفه يا البنات. انا نقول لكم الصراحه، حيت انا ولادي عندهم الحساسيه تبارك الله بجوج، تنعاني معاهم هكايا مع الطبيبه ديالهم الله يجازيها بخير، مخرجه ليا الرابوز، مخرجه ليا كل شيء. ولكن هاد الوصفه عطاتها ليا واحد السيده، تنقول لها شكرا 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 وجزاك الله خيرا. دايره معايا الطبيبه من يدخل شهر 9 وانا نبدا ندير لهم الرابوز حتى تيكون شهر 5، حيت زعما تيسخن شويه الحال. هاد العام الحمد لله والشكر لله راه ما درتوش ليهم، لا لبنتي لا لولدي، اللهم لك الحمد. واحد السيده عطاتني واحد الوصفه رائعه ما شاء الله. دابا راه وليت يعني مدمنه عليها، ولقيت واحد النتيجه زوينه بزاف وبغيت نشاركها معكم اللي تيعاني. ولكن البنات خاصكم ديروها بالضبط، ما تزيدوا عليها ما تنقصوا عليها. هانتوما البنات، عندي زيت العود، عندي الحامض، عندي العسل تكون البنات زوينه، تكون حاجه مزيانه، اما الكاليتوس، اما العسل الحره، اما العسل بالليمون. المهم عسل تكون زوينه. باش نكون معكم صريحه، عندي هاد القرعه راه معقمه، عقمتها، راه ديجا كلشي تيعرف يعقم. ديري غير الماء وديريها تغلي صافي. انت البنات عندي ندير 2 معالق ديال زيت العود. الا بغيتو تضاعفوا المقادير، ولكن انا تندير الكميه اللي تيشربوا لي لمده 3 ايام ولا 4 ايام. عندي 2 معالق ديال الحامض، وعندي معلقه ديال العسل. راه عندي عسل زوينه، ما تنديرش هذيك ديال السكر ولا اللي تنصايب في الدار ولا لا.
نزيد واحد شويه صافي على هذا الشكل. وراها لذيذه يا البنات بزاف. صافي راه دابا نبدا نحركوها على هذا الشكل، نحركوها مزيان راه تتولي بحال شي بوماد. ها هي راه المذاق ديالها زوينه البنات، حتى الكبار اللي عندهم دابا صحبه ومع دابا هاد الريح اللي داير زعما الكبير والصغير. لذيذه يا البنات. انا الحمد لله وليداتي تيحماقوا عليها. انا دابا تبارك الله بنتي عندها 10 سنين، تنعطيها معلقه بحال هادي، معلقه في الصباح ومعلقه في الليل. بغيت تجي تنعس حتى بغيت تجي تنعس. وحتى ولدي تنعطيه معلقه، ما زعما حتى هما في السن تقريبا. ولدي دابا عنده دابا تبارك الله 7 سنين، حتى هو تنعطيه معلقه. ولكن انا هادشي اللي تنهضر، ما تعطيوش الرضع الصغار، تنهضر على اللي طالع تبارك الله في 6 سنين 7 سنين 10 سنين. ما الرضع الصغار لا، ما عارفاش، ما نكذبش عليكم باش نكون معكم صريحه. هانتوما هي جربوها، راه حتى نخليها في الثلاجه مده سيمانه راه ما تيطرى لها حتى حاجه. ومنين تبغيو تعطيوها جبدوها قبل شويه واحد الساعه من الثلاجه وعطيوها ليهم. راها زوينه وتبارك الله، وقيت عليها واحد النتيجه ما شاء الله. وانتم البنات بارطاجيوها مع الناس، عطيوها لحبابكم وصحابكم والوليدات اللي زعما كان الناس اللي تتعرفوا، راه في سبيل الله. انا هاد السيده اللي عطاتها ليا تنقول لها شكرا بزاف اختي، ولها لي خطيك. وراه لقيت راه تتفرج لي الفيديوهات ديالي تنقول لها شكرا بزاف ولها لي خطيكم. ونتمنى تعجبكم هاد الوصفات اللي حطيت لكم، وراهم مجربين البنات، اقسم بالله الا مجربين ومأكده عليهم راهم زوينين. ما كانوش زوينين ما نحطهمش في القناه ديالي. يلا البنات مع فيديو جديد، بارطاجيو مع الحباب والصحاب. وشكرا بزاف على التعاليق الزوينين. وهذا القناه بارطاجيوها مع الناس شويه. جزاكم الله خيرا. يلا باي باي، بسلامه.